السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين بخير صحيحه. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد الطويجين ديال الدجاج كروازي بالحامض والزيتون. نتوما كيما كتشوفوا عندي هنا نص دجاجه، ها هي. عندي هنا ضامه تاع زعفران، ضامه ونص تاع زعفران. عندي ملحه، عندي 4 الفصوص ديال الثومه، عندي نص بصله كبيره مقطعه مشلضه صغيره، نتوما كي كتشوفوا مقطعه صغيره. عندي هنا معلقه صغيره السمن، عندي اللب ديال الحامض، عندي هنا كاس مع مرش ما بين زيت العود وزيت العاديه، عندي هنا الماء ديال القزبر ومعدنوس، مع ما عنديش الربيع. الا كان عندكم نتوما الربيع تقدروا ديروا قبيطه ديال القزبر ومعدنوس وتربطوها. انا ما واجدش عندي دابا، درت غير الماء ديال القزبر ومعدنوس. وعندي هنا الحامض والزيتون الاحمر. توابل عندي هنا خرقوم بلدي، عندي سكنجبير، وعندي البزار. وعلى بركه الله غادي نبداو دابا. نتوما كتشوفوا غنكبوا الماء تاع القزبر ومعدنوس كما كتشوفوا. غنزيد عليه كاس مع مرش ما بين زيت العود وزيت العاديه، غنلوح دويمه ديال الزعفران حتى هي. شوفوا غندير البصله، نص بصله مشلضه، غندير الثومه، وغندير التوابل. عندنا نص معلقه ديال صغيره ديال خرقوم بلدي، عندي معلقه صغيره ديال السكينجبير كما كتشوفوا. الدجاج كيبغي السكينجبير، معلقه صغيره. وعندي نص معلقه ديال البزار. وكما كتشوفوا عندي هنا محطوطه بصله. هذه البصله باش غادي نشحر ان شاء الله الدجاج، وغادي نقطعها حتى هي باش هي اللي غتعطيني ديك الدغميره اللي غنبغي في الاخر. وكنزيد معلقه ديال السمن، اللب ديال الحامض حتى هو. ودابا ان شاء الله غادي نشرمل هاد الدجاج. هانتوما كتشوفوا الدجاج ديالي بعد ما شرملته كيجي على هذا الشكل هذا. وعلى الذكر الملحه راني ما درتهاش نهائيا، حيت عندي اللب ديال الحامض مالح، وعندي دويمه ديال الزعفران حتى هي مالحه، ما درتش الملحه. دابا ان شاء الله غادي نردو يتشحر. هانتوما كتشوفوا بعد ما الدجاج ديالي تشحر مزيان، هو ملي كيكون يتشحر كنبدا نتقب فيه بالموس او القطيب اللي عندكم هكا باش تدخل ليه القامه ويخرج منه الماء ديالو. نتوما كنبقى نتقب فيه بحال هكا كامل، كنتقبو. نتوما كتشوفوا بعد ما شحرته. ودابا ان شاء الله غنرمي عليه البصله اللي بقات ونرجع معكم. ها هو الدجاج بعد ما زدت عليه البصله قطعتها شلطتها رقيقه، زدت على الدجاج ديالي ودرت واحد الجلافه ديال الماء كما كتشوفوا هانتوما. ودابا ان شاء الله غادي نشد عليه وغادي نخليه يطيب على خاطرو، ومن بعد نرجع معكم. انا رجعت معكم بعد ما طاب لي الدجاج تاعي كما كتشوفوا. نتوما كيجي على هذا الشكل هذا. ودابا ان شاء الله غادي نخليه هكا فوق البوطه وندغمرو بهذيك البصيله اللي فيه. غنخليه يطيب حتى يدغمر ليا. ودابا ان شاء الله غادي نزيد الزيتون كتشوفوا.
يتعمض نخليه يتدغمر. وهذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج ديالنا بعد ما وجد. هانتوما كتشوفوا التغميره كتجي واقفه. شوفوا كيجي زوين، وكنتمنىكم تجربوه. كيجي لذيذ وزوين مدغمر بالزيتون. بالصحه والراحه، وكنتمنىكم تشجعوني ديروا لي اشتراكات، تشتركوا معايا في القناه ديالي باش ديما نوصلكم الجديد وتفعلوا الجرس. باي باي عليكم. وكما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا اليوم بالدجاج مدغمر. هانتوما كتشوفوا كيجا. وهذه الشليضه ديالته طماطيطه والبصله والافوكا كما كتشوفوا. وهذه بطاطا ان شاء الله دابا نحطها لكم في القناه. نتوما الشكل ديالها كي كتشوفوا، وبالصحه والراحه.